اليوم باش نجرب المسمن المغربي لاول مرة عند صبوحه، وهو حاجة تشبه الملاوي متاعنا على الاخر. وقبل كل شيء تنساوش تعملوا لايك واشتراك باش تشجعوني نستمر. واول ملاحظة نلقى محل شعبي متوضع على الاخر، ولكن الاقبال وكمية العباد اللي ريتوا على الحاجة هذه مش عادي، تبارك الله ربي يزيدهم فيها، يعني حاجة كاسحه تستنى فيا. وزيد ال service طيارة بالحق، مدام صبوحه انسانه محلاها وتضحك في وجه العباد الكل. وزيد انا في بالي مغربية، كي سمعت المسمن المغربي شوي طلعت تونسية. ولكن حاجة بركة سلبية انه الاسعار غالية برشا بالحق، اقل حاجة 6500 واكثر حاجة 11500، اسوام كاسحين. وفما ملاحظة اخرى زاد عجبتني، انه حاطه معاها ولده ياخو ويرجع الفلوس، يعني داها هي كان في الماكلة كهو، اللي هي حاجة صعيب نلقاها في المحلات الشعبية اللي هكا. واختياري كان المسمن تن و omelette و gruyère، سومو 8000. وخلينا ندخلوا في الصحيح. اول حاجة pâte باهي وتنسق كل شيء مع بعض ومنظم وبنين على الاخر، وباش نعطيه تقييم 8.5 على 10. اما بالنسبة لي انا شخصيا الملاوي ابن وزيد ارخص، والفرق بيناتهم هو يكون في انه المسمن ازيد توريقه وفيه الزبدة وخدمته.